في العادة يعني لما بنمشي في حديقة مليئة بالأزهار عيوننا بتنجذب تلقائيا للألوان الزاهية، أو يمكن نغمض عيوننا عشان نستنشق العطور الفواحة. صحيح جدا. بنتعامل مع الزهرة وكأنها مجرد لوحة فنية أو زينة للطبيعة. بالضبط. لكن طيب ماذا لو توقفنا للحظة ونظرنا إلى هذه الزهرة كمهندس يقرأ مخطط معماري معقد؟ تقصدين أننا ننظر لما وراء الجمال الظاهري. أكيد. ماذا لو كانت الزهرة دي بترتيب أوراقها وتداخل أجزائها، يعني مش مجرد شكل جميل، بل هي باركود جيني، شفرة معمارية دقيقة جدا بتخبرنا بكل شيء عن تاريخ العائلة النباتية وتطورها. التشبيه ده دقيق جدا. احنا فعلا لما بنتأمل الزهرة احنا بنقرأ وثيقة تطورية كاملة، يعني كل تفصيل هندسي فيها بيحمل دلالة قاطعة على بقاء الكائن ده. وده بالظبط اللي هنعمله في هذا الغوص المعرفي العميق اليوم. بين أيدينا كنز أكاديمي حقيقي، المذكرات والشروحات التفصيلية للأستاذ الدكتور سامي حسين ربيع. الشروحات الخاصة بطلبة الفرقة الثالثة بيولوجيا بكلية التربية. بالظبط كده. والخاصة تحديداً بدراسة العائلات النباتية من ذوات الفلقتين. اللي أذهلني وأنا بقرأ المصادر دي إنها مش قوائم بأسماء نباتات للحفظ، يعني هي خريطة تطورية. هي بالفعل بتقرأ تاريخ النبات من خلال تشريح أزهاره. طيب قبل ما ندخل في أسماء العائلات والتفاصيل دي، استوقفتني نقطة في البداية. ليه بنعتمد على الزهرة تحديداً في التصنيف؟ يعني ليه مش الأوراق أو السيقان؟ أليست الأوراق أوضح وأكبر؟ شوف، ده سؤال جوهري وهو بيمثل نقطة التحول في علم التصنيف. المشكلة الكبرى في الأوراق أو الصفات الخضرية عموماً إنها مطاطية جداً وتتأثر بالبيئة. تتأثر إزاي؟ تقصد يتغير شكلها؟ بالظبط. النبات ممكن يغير مساحة أوراقه أو سمكها استجابة للجفاف أو الإضاءة، لكن الهيكل الظهري ثابت ومستقر. لأنه مرتبط بالتكاثر، صح؟ صحيح. الزهرة هي آلية التكاثر. أي تغير عشوائي في شكلها يعني قد يؤدي لفشل التلقيح وانقراض النبات بالكامل. فهمت. يعني الزهرة هي الهوية الحقيقية اللي لا تكذب. المذكرات كمان بتشير للغة خاصة تبدأ بما يسمى النورة أو الإنفلويسنس. إيه الفرق بين النورة غير المحدودة والمحدودة؟ ببساطة تخيلي ساق النبات كطريق. في النورة غير المحدودة المحور الأصلي بيستمر في النمو بلا توقف. يعني مفيش زهرة في القمة تقفل الطريق؟ بالضبط. الأزهار الأقدم بتتفتح في الأسفل والبراعم الحديثة بتستمر في التكون فوق. طيب والنورة المحدودة؟ العكس تماماً. المحور بينمو قليلاً ثم ينتهي ببرعم يتحول لزهرة. الزهرة دي بتقفل الطريق وتوقف نموه. ولو النبات حب يطلع أزهار تانية؟ بيضطر يطلع فروع جانبية من تحتها. منطقي جدا. طيب بعد النورة بنوصل للزهرة الفردية، وهنا لقينا مصطلح سحري الحقيقة: القانون الزهري أو الفلورال فورميولا. سطر برمجي بيلخص النبات. فعلا، حروف وأرقام كأنها معادلة كيميائية. إزاي نقرأ السطر البرمجي ده؟ بنبدأ بوصف التناظر. هل الزهرة منتظمة؟ يعني نقدر نقسمها لنصفين متطابقين من أي اتجاه يمر بالمركز، أم إنها وحيدة التناظر؟ وحيدة التناظر، يعني تنقسم من اتجاه واحد بس زي وجه الإنسان مثلا؟ يا سلام، تشبيه ممتاز. بعد التناظر بنقرأ المحيطات من الخارج للداخل: الكأس وعدد سبلاته، التويج وعدد بتلاته، ثم الأعضاء التكاثرية اللي هم الطالع الذكري والمتاع الأنثوي. صحيح. وفي المتاع بنحدد موضع المبيض، هل هو مبيض علوي ولا سفلي؟ لحظة، مبيض علوي؟ الاسم يوحي بالغرور شوية. يعني إيه علوي على أرض الواقع؟ المبيض العلوي بيكون مستقر فوق التخت، أعلى من نقاط اتصال الكأس والتويج، حر ومرتفع. والسفلي بيغوص لتحت؟ بالضبط، بيغوص داخل التخت لحمايته، ودي علامة تطورية متقدمة جدا زي ما هنشوف. طيب ده يمهد لنا الطريق لتطبيق القواعد دي على العائلات اللي بتمثل أساس غذائنا. نبدأ بالعائلة الصليبية: فجل، كرنب، جرجير. الباركود بتاعها عامل إزاي؟ العائلة الصليبية دي تجسيد للهندسة المفتوحة. الزهرة منتظمة والمبيض علوي، والميزة اللي أعطتها اسمها التويج، اللي هو 4 بتلات على شكل صليب. بالضبط، ترتيب متصالب. لكن الترتيب العجيب الحقيقي موجود في الطلع،
الأعضاء الذكرية. قرأت إنهم 6 أسدية، بس الترتيب غريب. صحيح، 6 أسدية، بس 4 طوال في الداخل و2 قصيرين في الخارج. الترتيب ده بصمة قاطعة للعائلة دي. وماذا عن المتاع؟ قرأت مصطلحاً في شروحات الدكتور سامي، وضع مشيمي جداري وظهور حاجز كاذب. ليه بنسميه كاذب؟ المشيمة هي مكان اتصال البويضات بجدار المبيض. في الوضع الجداري، البويضات تترتب على الجدار الداخلي للمبيض المكون من كربلتين. طيب، والحاجز؟ المبيض بيكون في البداية غرفة واحدة، بعدين بينمو غشاء رقيق يقسم الغرفة دي لغرفتين. بنسميه كاذب لأنه ما كانش موجود في الأصل. كأنه نبات بيبني جدار جبس بورد في النص عشان يوسع مساحة التخزين للبذور؟ بالظبط كده، هندسة داخلية مرنة لزيادة سعة البذور بدون تكبير الغلاف. سبحان الله. طيب، لو دي هندسة مفتوحة، خلينا نروح للنوع المعاكس، العائلة القرنية، وتحديداً الفراشية، زي الفول والبسلة. هنا التناظر مش منتظم أبداً، ده تناظر وحيد والبتلات لها أسماء أدبية مميزة. أيوة، بتلة العلم والجنحان والزورق. الزورق ده يعني كأنه قلعة أو قبو محصن مخبي جواه أعضاء التكاثر. ليه النبات بيعمل العزل ده؟ تشبيه القبو المحصن في محله تماماً. النبات هنا مش بيسيب التلقيح للصدفة. الزورق ده بيحط قوانين مرور صارمة. قوانين مرور للحشرات؟ أكيد، بيجبر حشرة بوزن وشكل محدد زي النحلة إنها تهبط على الأجنحة بضغط ميكانيكي معين. واو. ولما تضغط الزورق يفتح فجأة وتخرج الأسدية تعفر بطنها باللقاح؟ تقنية مصيدة. طيب، اطلع جوه الزورق مترتب إزاي؟ 10 أسدية، 9 ملتحمين في أنبوبة صلبة تحيط بالمبيض، وواحدة حرة وسايبة في الأعلى. التحام في حزمتين يعني، عشان يعمل فجوة صغيرة للرحيق؟ بالضبط، مسار إجباري للحشرة. طيب، خلينا نتحرك من حقول الفول ونشوف عائلات طورت حيل بصرية تانية. العائلة الخبازية، القطن والكركديه. إيه التكتيك بتاعها؟ العائلة دي عندها فوق كأس خط دفاع إضافي، بس الأبرز هو الطلع الذكري. خيوط الأسدية ملتحمة وعاملة أنبوبة سداسية. كأنها مدخنة طويلة طالعة من النص وعليها غبار اللقاح، والمياثم طالعة من قلبها. تشبيه دقيق، ده بيضمن إن أي ملقع يصطدم بالمتوك حتماً. ومن مدخنة القطن الشروحات بتنتقل للجارونية. استوقفني وصف النورة الخيمية الكاذبة. إحنا لسه متكلمين عن حاجز كاذب، ودلوقتي نورة كاذبة. هي بتخدع العين، تبدو خيمية بتنطلق من نقطة واحدة، لكن تشريحياً هي نورة محدودة عديدة الشعب، كل فرع بينتهي بزهرة. والمتاف الجارونية، قرأت إن القلم بينتهي بمنقار. صحيح، ولما الثمرة تنضج وتجف بتنشق وتلتف بقوة ميكانيكية رهيبة زي زنبرك بينثر البذور. من جنيق نباتي حرفياً. طيب، العائلة القرنفلية، سيقانها لها عقد منتفخة، وفيها وضع مشيمي بنسميه مركزي سائب. إيه المركزي السائب ده؟ تخيلي مبنى دائري متقسم بغرف من الداخل. في القرنفلية الجدران الداخلية دي بتدوب تماماً وتختفي تماماً. يعني المبيض بيبقى غرفة واحدة واسعة؟ غرفة واحدة واسعة، وبيفضل عمود مركزي حر في النص متجمع عليه البذور، مش لامس الجدران، عشان كده اسمه سائب. هندسة توسعة ذكية. وصلنا بقى لزهرة الجهنمية من العائلة الجهنمية، النبات اللي بيزين أسوارنا بألوان وردية. المفاجأة بالنسبة لي، الألوان دي مش بتلات الزهرة. دي أعظم خدعة بصرية في النباتات. النورة هنا ثلاثية، وكل زهرة بيحميها ورقة اسمها قنابة. القنابة؟ يعني الأوراق الملونة الضخمة دي هي القنابة، والزهرة الحقيقية صغيرة في النص؟ بالظبط، الزهرة الحقيقية أنبوب صغير لونه باهت. النبات هنا كبر القنابات ولونها كبديل. كأنه بيعمل لوحات إعلانية ضخمة للحشرات، لأنه ميزانيته مش مكفية يعمل بتلات حقيقية كبيرة. ده الوصف الأدق. التطور اقتصادي، النبات استخدم الأوراق المتاحة عنده بذكاء شديد عشان يجذب الملقحات. شيء مذهل. طيب، لو العائلات دي بتعتمد على الخدعة البصرية، فإحنا داخلين على طائفة ذوات البتلات الملتحمة، الباذنجانية مثلاً، زي الطماطم والتبغ.
هنا البتلات ملتحمة، بس الأهم هو مصطلح أسدية فوق بتلية. يعني إيه فوق بتلية؟ الأسدية طالعة من البتلات نفسها؟ تماماً، الخيوط التحمت بالأنبوب التويجي، والميزة الكبرى هنا في المبيض بيكون مائل بزاوية والمشيمة منتفخة. مبيض مائل؟ كأنه طبق دش بيستقبل إشارات أو بيوفر مساحة للبذور؟ لتوفير المساحة وتسهيل التعبئة، صحيح. وعائلة ثانية ملتحمة البتلات هي حنك السبع، التويج فيها مقنع. مقنع كأنه لابس قناع أو فم مغلق؟ الشفتين منطبقتين جدا، بيخفوا التكاثر وما بيفتحوش إلا بقوة حشرة بوزن محدد. والطلع هنا 4 أسدية بس، والخامسة عقيمة. تخصص مفرط. النبات بيقلل الأسدية لأنه ضامن الملقح. طيب العائلة الشفوية زي النعناع والريحان سيقانها مربعة. إيه حكاية النورة اللولبية اللي بتطوق الساق دي؟ الأوراق متقابلة على الساق المربع، في إبط كل ورقتين بتطلع نورتين محدودتين. بسبب كثافتهم بتزاحموا ويلتفوا حول الساق. فتبان كأنها حلقة واحدة أو صور؟ بالضبط، بيكدس الأزهار في طوابق صغيرة جدا كنقاط توقف للحشرات. عبقرية هندسية. ونختم ذوات البتلات الملتحمة بالعائلة الدفلية اللي فيها مادة لبنية والبتلات ملتفة، والمتاع كأنه خيمة. المتاع بيتكون من كاربلتين، من الأسفل بيكونوا منفصلين، ولما تصعد للأعلى عند القلم والميسم بيلتحموا بقوة زي الخيمة تماماً. طيب وصلنا للمرحلة الأخيرة، القمة، المبايض السفلية والمجتمع النباتي. نبدأ بالعائلة الخيمية، الجزر والبقدونس. النورة خيمية مركبة، سطح هبوط مفلطح ومريح، والمبيض هنا أصبح سفلي. يعني نزل تحت الكأس والتويج عشان يستخبى ويحمي نفسه. وفوق المبيض السفلي ده في قرص غدي لحمي بيفرز رحيق اسمه ستايلوبوديوم. مخبي المبيض في قبو وسايب منصة ضيافة للرحيق فوق. والعائلة القرعية، البطيخ والخيار. الأزهار قررت تكون وحيدة الجنس، ذكرية بحتة وأنثوية بحتة. المبيض سفلي، والأسدية في الأزهار الذكرية ملتحمة بشكل متعرج زي المخ. التعرج بيزود المساحة لإنتاج اللقاح. طيب العائلة المورثية زي الجوافة والكافور، المذكرات بتقول إن الغلاف بينفذ حركة بهلوانية؟ في الكافور مثلا السبلات والبتلات بتلتحم وتعمل غطاء. الغطاء ده بيسقط كقطعة واحدة، كأن النبات بيرفع قبعته. والأزدية الكثيرة هي اللي بتاخد دور الجذب بعد سقوط الغطاء. أخيراً بقى، تاج التطور، العائلة المركبة، عباد الشمس والخص. الصدمة المعرفية هنا، زهرة عباد الشمس مش زهرة واحدة. دي حقيقة بتصدم الكل، هي مدينة كاملة. نورة بنسميها هما بتضم مئات الأزهار المندمجة. أزهار شعاعية على الأطراف وقرصية في النص، صح؟ بالضبط، الشعاعية مجرد لوحات إعلانية وغالباً عقيمة، والكرسية في النص هي اللي بتتكاثر. وتقسيم العمل ده مذهل. والأزدية فيها متحدة المتوك بتدفع حبوب اللقاح زي الرافع، والكأس بيتحول لزغب. الزغب ده شعيرات ناعمة زي مظلات الهبوط للرياح. قمة التطور، قسم العمل وحمل مبيض وصنع مظلات للانتشار. رحلة مذهلة فعلا. المستمعين اللي بيتابعونا يقدروا يشوفوا سلم التطور بوضوح هنا، من أزهار منتظمة ومبيض علوي لتحورات معقدة ومبايض سفلية ومظلات هبوط زي اللي شفناه في العائلة المركبة بناء على شروحات الدكتور سامي حسين ربيع. السلم ده بيورينا إن القوانين الزهرية مش مجرد طلاسم، دي لغة البقاء. وده بيسيبنا قدام فكرة عميقة. لو النبات بيبني قلاع للإسدية وبيلون أوراق عشان يخدع الحشرات وبيحور أجزاؤه لمظلات، هل إحنا اللي بنزرعه بنستغله، ولا النباتات دي بهندستها الفائقة هي اللي سخرتنا وسخرت الحشرات لخدمة بقائها؟ سؤال يستحق التفكير لما نشوف أي زهرة برية بعد كده.